السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أيها المزمل يا أيها المزمل قم الليل إلا قم الليل إلا قليلا قليلا نصفه نصفه أو انقص أو انقص منه قليلا منه قليلا أو زد عليه أو زد عليه ورتل ورتل القرآن القرآن ترتيلا ترتيلا إنا سنلقي إنا سنلقي عليك عليك قولا ثقيلا قولا ثقيلا إن ناشئة الليل إن ناشئة الليل هي أشد هي أشد وطئا وأقوم وطئا وأقوم قيلا قيلا إن لك إن لك في النهار في النهار سبحا طويلا سبحا طويلا واذكر اسم ربك واذكر اسم ربك وتبتل وتبتل إليه تبتيلا إليه تبتيلا رب المشرق رب المشرق والمغرب والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو فاتخذه فاتخذه وكيلا وكيلا واصبر على واصبر على ما يقولون ما يقولون واهجرهم واهجرهم هجرا جميلا هجرا جميلا रा के पुर करके पढ़ो हजरन जमीला هجرا جميلا वज़रनी وذرني والمكذبين والمكذبين أولي النعمة أولي النعمة ومهلهم ومهلهم قليلا قليلا إن لدينا إن لدينا أنكالا أنكالا وجحيما وجحيما وطعاما وطعاما ذا غصة ذا غصة وعذابا أليما وعذابا أليما लफ्ज़ को हिलाना नहीं वअज़ाबन अलीमा وعذابا أليما यौम तर्जुफुल अर्ज़ु يوم ترجف الأرض वल्जिबाल والجبال वकानत الجبال وكانت الجبال कसीबा महीला كثيبا مهيلا कसीबा महीला كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إنا أرسلنا إليكم إليكم رسولا شاهدا رسولا شاهدا عليكم عليكم كما أرسلنا كما أرسلنا إلى فرعون إلى فرعون رسولا رسولا فعصى فرعون الرسول فعصى فرعون الرسول
فأخذناه فأخذناه أخذا وبيلا أخذا وبيلا فكيف تتقون فكيف تتقون إن كفرتم إن كفرتم يوما يجعل الولدان يوما يجعل الولدان شيبا شيبا السماء السماء منفطر به منفطر به पीछे जो पढ़ा ना शीबा, शीबा के साथ छोटा सा नून है, नून सीन के साथ मिल जाएगा। अगर सांस लंबा करके पढ़ेंगे तो इकट्ठा करके पढ़ा जाएगा। अब हमने सांस तोड़ दिया इसलिए अस्समाउ पढ़ेंगे, ठीक है। अस्समाउ मुनफतिरुम बिह السماء منفطر به बेटा लफ्ज़ ध्यान से सुनो। अस्समाउ मुनफतिरुम बिह السماء منفطر به मुनफतिरुम बिह منفطر به कान वअदुहु كان وعده मफ़ऊला مفعولا إن هذه إن هذه تذكرة تذكرة فمن شاء اتخذ فمن شاء اتخذ إلى ربه إلى ربه سبيلا سبيلا إن ربك يعلم إن ربك يعلم أنك تقوم أنك تقوم أدنى أدنى من ثلثي الليل من ثلثي الليل ثلثي الليل ثلثي الليل ونصفه ونصفه وثلثه وثلثه وطائفة من الذين وطائفة من الذين معك معك والله والله يقدر الليل يقدر الليل والنهار والنهار علم أن لن تحصوه علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فتاب عليكم فاقرؤوا فاقرؤوا ما تيسر ما تيسر من القرآن من القرآن علم أن سيكون علم أن سيكون منكم مرضى منكم مرضى وآخرون وآخرون يضربون يضربون في الأرض في الأرض يبتغون يبتغون من فضل الله من فضل الله وآخرون وآخرون يقاتلون يقاتلون في سبيل الله في سبيل الله فاقرؤوا فاقرؤوا ما تيسر منه ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله وأقرضوا الله قرضا حسنا قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم وما تقدموا لأنفسكم من خير لأنفسكم من خير تجدوه عند الله
हुवा खैरन व अअज़म هو خير وأعظم अजरा أجرا वस्तगफिरुल्लाह واستغفر الله इन्नल्लाह إن الله गफूरुर रहीम। غفور رحيم। कल इंशाअल्लाह हमने सूरह जिन शुरू करनी है।